انت ما حبيتيني، وهالتراب له قيمة عندك أكثر مني بكتير. يلي عملتيه كتير بشع وخيانة كمان. شو مبسوطة؟ خالو، كنت مفكرك رجال. بكفي بقى، يلا اتركني لحالي، روح. أنا ما رح أتركها لحالها، ماني قدران أتنفس بدونها. أنا عم أشتاق لها كل الوقت، مو قدران أعيش بدونها. مو قدران تعيش بدونها؟ لكن قوم معي، يلا تعال نشوف، تعال. تعال عندي لهون. تفضل، طالما مو قدران تعيش بدونها، هاي البحر قدامك. يلا خذ قرارك، بدك تموت بفرد مرة وأنا ما راح أمنعك. نط، يلا يلا، ليش واقف؟ روح الحقها، خذ قرارك ونطلع عندها. شو مستني؟ لك أنا بعرفك كتير منيح وبعرف كيف رح تتصرف، بعرفك ما حتنط، بس مو لأنك جبان، بس مثل ما تعودت تعيش معها رح تتعود مع الوقت تعيش من دونها. ولا تفكر الشغلات الفانية رح تصير ملكك، لأنه اللي بيعرف يطير بده يحط براسه إنه ممكن يقع، ويلي بحب بده يحسب حساب إنه ممكن يبعد عن حبيبه. هيك الدنيا. بعدين الحياة بعمرها ما تركت حدا لحاله، والشي اللي ناقصك اليوم بكرة بيجي حدا وبيملي لك يا خالو. خلي أملك بالله كبير، لأنه الإيمان هو الأساس، وبالنهاية كلنا رح يخلص دورنا بهالدنيا ونروح.